دافنشي ألهمته الموناليزا بأروع ابتسامة ليرسم لوحة خلدت في أذهان الرسامين والعالم. كارتيه ألهمته الممثلة المكسيكية ماريا فيليكس بأجمل حلي. شهدت مدينة أبو ظبي حفل إطلاق ساعة جديدة ومجموعة من المجوهرات تحمل اسم لادونا كارتيه، وقد أقيم الحفل الرائع في قصر الإمارات، حيث تم في موقع لم يتم اكتشافه في القصر، وصمم الموقع كاستوديو كارتيه ليتناسب مع أجواء الحفل الذي أحيتها هافانا شيك الفرقة اللاتينية بأنغام كوبية حتى الفجر. أما النجمة الحقيقية للسهرة فكانت النجمة اللبنانية هيفاء وهبي، وكان لها النصيب الأكبر من اهتمام المصورين، إذ كانت نجمة الحفل ونجمة كارتيه لهذا العام. ساعة لادونا كارتيه ومجموعة من المجوهرات الجديدة كانت مركز الجاذبية في هذه الليلة المميزة، وهي إهداء للممثلة ماريا فيليكس، وكانت منبع إلهام المجموعة في الأصل. وتم جلب عقدي التمساح والأفعى اللذان امتلكتهما الممثلة خصيصا من باريس ليحتلا بقعة الضوء في هذا الحفل. وما يجذب مسامعك أيضا في قصة العقدين إذ تبدو كقصص الأساطير التي قد لا نصدق أنها تحدث في أرض الواقع. La Doña is a watch which has been inspired by a famous Mexican actress whose name is Maria Felix. She was a very good Cartier customer and she came once to Cartier in Paris with a baby crocodile, asking Cartier to create a beautiful necklace out of this crocodile. And she told Cartier, "You better hurry because my baby crocodile is growing by the day." صممت ساعة لادونا بعد أن مزجت مزايا الحيوان الزاحف بصخب الأنوثة لتبرز أروع ساعة لها ميزتها المنفردة. الساعة شكلت على شكل حلقات نصف دائرية كحراشف التمساح، حلقة صلبة سميكة ولامعة بحيث تتألق في اليد وتفرض وجودها الزاحف. بجانب الساعة لادونا كارتيه الفريدة والمميزة من نوعها عرضت مجموعة من المجوهرات وحقيبة يد وغيرها من الأكسسوارات البديعة المتألقة بجاذبيتها وعراقتها لأنها إبداع لدار كارتيه.